بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، موقف وعبرة. يا جبريل، ما هذه الرائحة الطيبة؟ فقال: هذه رائحة ماشطة ابنة فرعون وأولادها. ماشطة بنت فرعون امرأة صالحة عاشت في ظل ملك فرعون، وسميت بذلك لأنها كانت تمشط بناته، وهي خادمة ومربية لهن، ويعيش معها زوجها الذي كان مقربا من فرعون، حتى قتله بعد حين بعدما عرف بإسلامه، مما اضطرها إلى إخفاء إسلامها، واستمرت في العمل في قصر فرعون لتنفق على أبنائها الخمسة. إلا أنه في يوم من الأيام وقع المشط من يدها وهي تمشط ابنة فرعون، وقالت وهي تتناوله من الأرض: بسم الله. فردت عليها الابنة: الله أبي. ولم تتمالك الماشطة غضبها حتى صاحت: كلا، بل الله ربي وربك ورب أبيك. فذهبت الابنة إلى أبيها لتخبره بأمر ماشطتها، فغضب فرعون لوجود من يعبد غيره في قصره، فدعاها فقال: يا فلانة، وإن لك ربا غيري؟ قالت: نعم، ربي وربك الله. أمر فرعون جنوده بإحضار قدر من نحاس ويملأ بالزيت، ويتم تحميته حتى يصل إلى درجة الغليان، ثم طلب إيقافها أمام القدر حتى ترى العذاب بعينيها، إلا أنها أقبلت عليه طمعا في الشهادة، وأراد فرعون قهرها على أبنائها، لعلمه بأنهم أحب الناس إليها، والتي كانت تربيهم بعد أن قتل أباهم. فأمر بإحضار الأبناء إلى غرفة التعذيب الفرعونية، فجر الجنود أكبرهم وهو يصيح ويستغيث بأمه ويتوسل إلى فرعون، فألقي في الزيت، والأم تبكي وتنظر إلى طفلها وهو يحترق، وإخوته يغطون أعينهم خوفا من هذا المنظر. ثم نظر إليها فرعون وأمرها بالكفر بدين الله ليعفو عن البقية، إلا أنها أبت وتمسكت بموقفها، فازداد غضب فرعون وأمر بالولد الثاني وألقي في الزيت. حينما وصل الدور على الابن الرضيع نطق وقال لها: يا أماه، اصبري فإنك على الحق. ثم انقطع صوته بعد أن ألقوه في القدر. بعد ذلك اندفع جنود فرعون نحوها وسحبوها تجاه القدر، والتفتت وقتها إلى فرعون وقالت له: لي إليك حاجة. فرد عليها: وما حاجتك؟ قالت: أن تجمع عظامي وعظام أبنائي فتدفنها في قبر واحد. فوافق فرعون على طلبها وألقى بها الجنود في الزيت. وعن ابن عباس أن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم قال: لما كانت الليلة التي أسري بي فيها، يقصد ليلة الإسراء والمعراج، أتت علي رائحة طيبة، فقلت: يا جبريل، ما هذه الرائحة الطيبة؟ فقال: هذه رائحة ماشطة ابنة فرعون وأولادها. قلت: وما شأنها؟ فقص عليه خبرها وما كان من تثبيت الله تبارك وتعالى لها. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك. هذا، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.